يا قلبي حرام عليك ارحمني والله ما قديت. كي تشوفه يقلب حالك c'est-à-dire مازال ما نسيت. خليني باغي نريح علاش فكرني بيه، كل ما سي ننساه ديرها وتجبد لي عليه. يا عمري حرام عليك ارحمني والله ما قديت. ما نقدش نبدل le style تاعي، ال style تاعي انا نبغيه. لو كان جاي كراه كون كره الجمهور تاعي هو الاولى وال public تاعي و les fans تاعي، ما نقدش نبدله. يا اللي معشقه عمره ما.